الحلوات، شلونكم؟ شخباركم؟ رجعت لكم ب vlog جديد. يلا نبدا ال vlog. انا ابدي احضر الشاي للريوق والقهوة قبل الريوق. تشوفون؟ شاي قبل الريوق، قهوة قبل الشاي ويا الريوق، القهوة قبل الريوق. هاي طريقة مو جديدة، يعني معروفة من قبل، صورتها هواية بالقناة. مثلا نجي نخلي المي على النار، نخلي المي حتى نخلي الدلة على النار. خاشوقتين قهوة حتى شوي يصير لا خفيفة ولا ثخينة، متساوية تطلع. بين ما تصير القهوة اروح اكبس الطرشي مال البارحة. بداية نخلي الشلغم، وبعدين من يوصل للنص شوية نخلي الشمندر. هسه شو حسوي؟ حسوي هيك حتى شنو؟ يتوزع الشلغم والشمندر سوية. وصلنا هاي هنا. اخلي هنا، خلي شوي هنا واخلط. مثلا حاول هيك تسوي. ونجيب هذني ويتشبسنهن وبعدين نسده ونضمه. بعدها يلا نصبها. جيب هذول، خلينا نشبسهم. شوية. متأكدة منه؟ ما تقدرش مش كتير. ما احنا بخلي البحر، خلي شوية بس. جيب، تأكد من الجزء وذوقها. جيب هاي العلاجة وزعتيها يا سمير، جيبيها. انا هذا الطرشي مال خالتي ام اكرم، واحنا تحارشنا به. يا خالي خلاص، شوفوا النتيجة النهائية. ضميتهم هنا بالمخزن وصاروا 4 شيش، 1 2 3، وهاي الرابعة هنا هذيك. بقى ياسمين ايش تسوي؟ تموت على هيك حبشكلات، شاف كل شيء مخفي لازم يطلع من الكرتونات. تسوين؟ قومي ياسمين، قومي يلا. بحاي مخلونا مو سمينا. ليش الرجيلات هيك تصير بلاستيك خفيف؟ ترى هذه تنكسر، يعني مو قوية، ما تقاوم. خصوصا احنا من نريد نجي نصور لازم نفتحها بسرعة، يعني ما نريد شي صعب علينا. أكيد مو راحة. انت قبل ما هذا يدخل. بكاميرا هنا، تعال شوفيها، تعال. شوفين هاي الكاميرا؟ ايه يا شوف هاي الكاميرا، هاي العدسة. شوف هاي العدسة مال الكاميرا، هي هاي اللي تشوفك وتتبعك. ايه حلو. هاي اللي تنداس. خب الله، خلي التليفون وصورنا. ها اشتغلت. اشتغلت already، ضوء احمر شفتها من قبل شوية. اوه. شوف. جيب جيب جيب. خذ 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 خذ. وين تليفوني؟ تليفوني وين؟ بالغرفة اعتقد. ايه بس هيجي. باع. اوه. روح هناك والله. رجع رجع رجع، بعد بعد بعد، حتى صارت تبين. بس شوفها. ليه باع علي؟ باع باع. شوف شلون يتبعني؟ حلو. And today باع باع باع. هاي طبعا شنو راح انزلها بالفيديو نظيفة. شوف. ها اذا لحظة، اذا اريد اوقفه ما يتبعني اقول له هيك stop stop. اوه. باوع ما يتبعني هسه. wow. باعي ما إيه. يتبعني. wow. ارجع اريد يتبعني مرة ثانية اقول له هذا. ها. اقول له هيك. اوه، تكنولوجيا. تكنولوجيا. بس لو يجي يمين والله ما ينزل يصعد. شوف والله okay، تعالي اعطيني. شوف بس نبدل شخصيات، شوف شلون يتشلب ورايا. شو تصيري قدام اخذ الكاميرا انت؟ ذاك هذا تشلب وياي. اخر لك هذا تبعني. اليوم تعال صيري قدام الكاميرا. okay خليني اشوفك. okay يلا روحي. اخذها هسه شو راح يتشلب هسه، روحي بعد شوف. هاي شلونك؟ وقفي. stop. وقف مو؟ شو وخري والله؟ وخري؟ لا وخري، لا تصيري قدام، وخري من يمه. لا ما وقفتي. stop. رجع ثاني. وقف ايه شوف بس ايش هيك؟ بس اذا اريد نرجعه مرة ثانية أقدر هيك. جو. لا شنو قلت تحكيني وياه؟ قل له جو. يلا شنو؟ هي بس هيك، بس هيك هيك ها. من بعيد بعد، وخري وخري في المجال. من يقبل يشتغل؟ خبير؟ اشتغل. شوف العالم وين وصلت، الاختراعات وين. تكنولوجيا. هسه بعد كم يوم يخلونا ال stand مال السيارة هذا اللي شكله عليه التليفون هم أنا متحرك، اول ما نصعد احنا ياخذ التليفون. وهذا اصلا هو بس ماطور مشكل بيه، هو stand عادي نفس هذا بس ماطور مشكل اول بيه. ما نصعد السيارة ياخذ هو التليفون من عندنا ويشكل. لا انا شو اسمه، اكو هي موجودة مثل الدرون، طيارة تمشي وراي انا وامشي. مثلا امشي ويا كانما شخص دا يتبعك ودا يصورك. امشي وتمشي وراي، اوقف توقف. موجودة على الاونلاين، بس هي فضيحة يعني انت تمشي طيارة وراك. هذا الحماية مالتك. لا، فضيحة يعني. الناس كلها تعرف اصلا شكلك غريب اذا تمشي طيارة تمشي وراك. الحماية مالتك. انت شو تسوي اليوم؟ وكيف تشد؟ واحد عراق. انا كل شيء اتريق الا اكلهم، لازم اكله معينة. عندنا باسطرمه؟ عندنا باسطرمه. اكو؟ عندنا باسطرمه. هاي باسطرمه بيض. باسطرمه بيض، باسطرمه بيض. اكو طيب من باسطرمه؟ لا والله ما أكو. شو تريد الريوق؟ بس سلك. بيض سلك. يتاخر البيض طول سلك. لا. بيض قوي. no ثبت. باكر شنو رايك باكر؟ شوف هاي باسطرمه صنع منزلي. شوف شوف. حتى البهارات. كلها هي صنع منزلي. شوف شوف. ينبسط بيها. ايه. تدري يا باسطرمه ولا لا؟ قليل كلش ما. تدري يا قطع عدله ولا انا قصصها مكعبات؟ لا خليها نفس ما هي. طبعا هذا الصندوق بيه طبقتين من هاي، الطبقة الواحدة تشيل 30 بيضة، يعني هذا الصندوق بيه 60 بيضة، سعره 14 دولار. يعني ب 14 دولار 60 بيضة. وغطيه حتى يستوي اسرع، يعني انا اريده بسرعة. طبعا انا احب اضيف للبيض ملح وفلفل ابيض على طريقتي الخاصة ودارسين. بس تخلي هواي اشياء، لاني ما احب يعني ما احب طعم الاشياء هواي، احب طعم البيض. هو يصير مزيج ويا البيض. يعني هي اكله، ليش تخربها بغير طعم؟ انا طعم واحبه. حلويات يعني. انا اكل طعم براسي اريده. يا ما حلويات حتى تخلي دارسين. اكل من الذوق، انا هذا ذوقي بالاكل. احب طعم معين. اخلط له شغلات حتى يطلع. هذا اللي تشوفه بس هيك شوية بالطاوه. يعني هي اصلا الزبدة. راح يشرب شوي هيك تمسحها. شوف هيك وهذا ما زينا البيض. هسه صار جاهز. هذا ما صار تتغسل بيها؟ اسمع الصوت. بس هذا ما صار تتغسل. اسمع الصوت مال بيش. هاي ليش ما. حول هناك. حاولي هناك لان بدي يطفر مي بالطاوه. لا. بدا يصير. لحظة يا قطعة شلون. بابا juicy. شوف. شوف. شوف، انا دائما احب هاي اللبه من الخيار، تحبها؟ اي طبعا، هي هاي. هاي الاصل. طيب هذا المي هنا حميته اللي راح اديره حتى يطلع البخار، وعلى البخار تستوي البيضه، وما مجرب يعني ما اعتقد يفرق اذا مي بارد او حار. لا يفرق. شنو يفرق؟ اذا مي بارد والاكل حار راح يكون يصير قوي الاكل، ما تقدر تاكله. بس اذا مي حار لا يطير الاكل وهو خصوصا هو حار. محفوظة؟ لا yes ويا الاكل. ما اعرف. تميز. نجرب مرة ثانية نشوف. بحي بحي. هاي كمان تبوك. البيض. هذا النموذج نلقى شيء أكم على البيت. على الميز. شلون صارت؟ شو تخبل. شوف شوف. لا. شنو؟ سده؟ هسه البخار يطريها وينفخها بحيث تصير fantastic. ها؟ شلون تصير؟ شلون صارت؟ شلون نفخت؟ دور الحمص بطحينه، اهم شيء الحمص بطحينه. شنو؟ خليه يبرد، انا خليه يبرد، خليه بالماء يبرد. ماشي شلون بسرعة هذا شوف بسرعة يتقشر. طبعا انه شو اسمه؟ هذا زيت الزيتون. شوية زيت زيتون. ايه؟ بس نحط حمص بطحينه شوية. ليش تحب تاكل عيش اكثر من الصمون؟ خفيف، الصمون ثقيل. 11 شنو الدجاج؟ ايش تعجبي منه؟ شنو الدجاج؟ تضحك على اكلي بشرفكم، شوفوا شلون بس بعد شلون لوعة. هاي الباسطرمه بس الباسطرمه صغيرة زغراتها. هي هيك يعني حلوة هيك بعد شلون؟ الماعون متروس. عباك بيتزا. واحد عراق. okay. ولا مندوزي. الحمص بطحينه احنا مسوي بالبيت، مجرد حمص وملح وشوية خلط هذا شو اسمه؟ الراشي طحينيه وهاي وشو اسمه؟ ثوم. وثوم وراها من نريد نصب كل من يضيف اللي يعجبه، فاني حتى يطلع الطعم اللي براسي الراشي ويا اللمندوزي ينطي طعم رهيب. جربوها وشوفوا. مي بارد مثلج. شنو هاي؟ افتهمنا راشي بس المي بارد وخلي ثلج. شوفي خليها شو اسمه خليها كريميه. وخلي ثلج. لا بلا ثلج، مي بارد يخليها تصير كريميه. بس شوي قطرات. افلام ياسمين. زين. زين. او قعدي عاقلة مثل زيوني. لا تلعبين بالغراض. هاي النتيجة النهائية للحمص واللبن، ريان سوت اللبن. أهم شيء تعدل مزاج، أهم شيء تعدل مزاجك، مو بس تقعد وتترس معدة، لا يعني هو يومك يبدي منه، لازم تبدي يومك صح حتى نهارك يمشي عدل. حط الحمص هذا اللبن. ماما طعم عندنا بيض وباسطرمة، عندنا باسطرمة وحدها، عندنا حمص طحين، عندنا اللبن، عندنا الخيار والفلفل والطماطم والفجل والطراشي. والقيمر والبيض الثلج. عندنا هذا صمون عراقي عم ابو اكرم هو يسوي بالبيت. تردين بيض؟ يلا اخذ، جيبي قصة اياها، خليها هنا. تريد شاي هسه ولا لا؟ شنو؟ انت تقصيها؟ حتى لا يصير ال yellow اللي ما تحبيه. طيب؟ بوقي ما تحبون. بيض؟ اطلع لي اياه وخر الصفار، شنو رايك من عندك؟ تاكل هي الصفار. هي لا، هي تاكل الصفار، مو اي. تاكل؟ هي بس احتمال اقل. لا، يصير. بس احتمال عينه و خل تاكل براحتك. وين الشاي لو سمحت؟ لا ياسمين، كذي تلعبين من تاكلين. Yes. هذا لعب صار. ياسمين. ياسمين، اي. اي، عافية ترى. شو تريدي؟ مي؟ فلفل فلفل. يلا. مو كله، اي واحدة. ادير مي، هسه اجيب بس مي. روحي روحي خلي وتعالي مي. ضوي ضوي، هذا ضوي. ليونا، اعطيني خاشوقتي. بدون مجاملة، بدون مجاملة. Okay. انا ما راح اجاملك، بس انه ما احب البيض وحده، يعني الا ويا الخبز ما يخالف. ما بين طعم الداخل ابدا. زين، هسه عرفت شلون طعم، شلون كطعم كبيض مطبوخ على البخار مال المي. طيب، كلش طيب. طيب مو؟ وطريه بيضه. اي، بس ناقص شوية ملح. ملح؟ إيه. اي، ومو دهين، يعني ما الدهن والضرر مال الدهن ماكو. اي، اخذت شغله لزيونه ما تقدر تجيبه. طيب. مو هذا مالتك؟ ها؟ اي، لا لا، اجيب مال زيونه. هذا القمر طبعا خلاص سويته. قيمر عرب مثل ما يسموه احنا، صناعه بيتيه. تعرفين وهي غلط؟ هاي. ما يسوي كمان، شنو هاي؟ هذا الطرشي مسويه قبل ايش قد؟ قبل شهر؟ لو اكثر. ايه. هذا الطرشي هم صناعه منزليه، والطعم عالم ثاني. حتى ترى حتى اللبن شغل بيت، ها؟ اللبن. اللبن همينه. شغل بيت. عمو، اللبن همينه عمو. يلا باشي هاي. اللبن هم بيتي، صناعه بيتيه. ماكو من برا بعد. طرشي لهانه، شوف طرشي لهانه ايضا صناعه منزليه. الحمص هذا اللي سويته. الفلفل صناعه منزليه، قصصناه بالبيت. الفجل البيض. صناعه، البيض سلقناه بالبيت. زيونه تشرب شو اسمه.